السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي هو الفيديو الرابع من سلسلة دروس English for Back. وفي هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضروا على ال Past Perfect Continuous. نبداو بأول حاجة شنو هو هاد ال Past Perfect Continuous. The Past Perfect Continuous tense, also known as the Past Perfect Progressive tense, shows that an action that started in the past continued up until another time in the past. يعني كنخدموا هاد التنس باش كنهضروا على واحد الاكشن طويله اللي بدات في الماضي وبقات مكمله حتى لواحد الوقت اخر اللي حتى هو في الماضي. يعني الاكشن بدات وتسالات في الماضي كيف كتشوفوا في الشكل اللي لتحت. Like the present perfect continuous, which indicates an action that began in the past and continued up to the present. The past perfect continuous is a verb tense that indicates something that began in the past, continued in the past, and also ended at a defined point in the past. يعني هاد ال past perfect continuous هو العكس ديال ال present perfect continuous اللي كنهضروا عليه على واحد الاكشن اللي بدات في الماضي ولكن بقات مكمله حتى للحاضر اللي هو ال present. والpast perfect continuous كيبدا في الماضي ويتسالى في الماضي في واحد الوقت اللي كيكون محدد. ودابا ندوزو للفورم ديال past perfect continuous اللي هي had يعني have في الباست بلاس been اللي هي الفيرب to be في الباست participle بلاس الفيرب وكنزيدوه ing في التالي. ودابا ندوزو لي زيكزامبل باش نفهمو اكثر. First example, Hatim had been drinking milk out of the carton when mom walked into the kitchen. يعني حاتم كان كيشرب الحليب من الكرتون فاش دخلت مو للكوزينة. تستادير فاش مو دخلت للكوزينة هو حبس. عندنا had بلاس been بلاس الفيرب drink بلاس ing اللي كتولي لنا drinking. ودابا ندوزو للإكزامبل الثاني. I had been working at the company for 5 years when I got the promotion. First action هي كنت خدام 5 سنين في الشركة عاد خديت البروموشن أو الترقية. يعني خدمت 5 سنين وأنا خدام long action وعاد خديت الترقية. When, for, since and before are words that you may see used alongside the past perfect continuous tense. يعني بعض المرات كنشوفوا الكلمات when, for, since and before كيكونوا مع ال past perfect continuous. دابا ندوزو نشوفو لي زيكزامبل. First one, Martha had been walking 3 miles a day before she broke her leg. It means Martha كانت كتمشى 3 الميلات كل نهار قبل ما تسرت. عندنا long action بدات وسالات في الباست اللي هي المشي. لهداك الشيء استعملنا ال past perfect continuous. Second example, the program that was terminated had been working well since 1945. يعني داك البروغرام اللي تسالى راه كان خدام مزيان من 1945. بدا من 1945 وتسالى لينا في الباست. Kathy had been playing the piano for 35 years when she was finally asked to do a solo with the local orchestra. يعني كاثي كانت كتعزف على البيانو لمدة ديال 35 عام فاش طلبوا من بعد طلبوا منها دير واحد السولو مع الأوركستر المحلية. وندوزو لآخر مثال. Romeo had been throwing rocks at her window for 5 minutes before she finally came out on the balcony and said hi Romeo. يعني روميو كان كيشير بالحجر على السرجم ديال جولييت لمدة 5 دقائق حتى خرجات وطلت عليه من البالكون وقالت ليه سلام روميو. باش نفرقوا بين الباست بيرفكت والباست بيرفكت كونتينيوس كنشوفوا الاكشن واش لونغ اور شورت. يعني كنشوفوا ديك الاكشن واش طويله يعني مده طويله وحنا كنديروها او لا شورت اللي هي مده قصيره للمده قصيره. الا كانت لونغ كنديروا past perfect continuous
مي إلا كان شورت كنديرو الباست بيرفكت. وبهذا كنكونو سالينا الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. وكيف العادة نصاوبو دي زيكزيرسيس باش نفهمو أكتر. أو l'exemple هو oui الفيرب هو sleep for 12 hours when he woke us up. يعني فاش داك السيد فيقنا راه كنا نعسنا 12 ساعة، يعني راه long action. دونك عندنا past perfect continuous. alors السنتنس ديالنا غتولي we had been sleeping for 12 hours when he woke us up. المثال اللي موراه they وعندنا الفيرب هو wait at the station for 90 minutes when the train finally arrived. it means فاش اخيرا تنوصل دوك الناس كانوا كيستنوا لمده ديال 90 دقيقه. هنا عندنا two actions، الاولى هي train arrived والثانيه هي الناس كانوا كيساينوا، وهذه long action. دونك نديرو past perfect continuous. غتولي لنا sentence they plus had plus been plus wait plus ing. يعني they had been waiting at the station for 90 minutes when the train finally arrived. sentence الثالث عندنا look for كتعني كنقلب على شي حاجة، اللي هي في هاد الحالة وينك يعني الخاتم. كنا كنقلبو على الخاتم لمدة ديال 2 زور، ومن بعد لقيناه في الحمام اللي هو الباثروم. دونك غنديرو الباست بيرفكت continuous. غتولي لنا sentence هي we had been looking for her ring for 2 hours and then we found it in the bathroom. وفي المثال الرابع عندنا negative form، حيت عندنا not. هنا عندنا two actions، الأولى begin to rain والثانية walk. هنا نديرو الباست بيرفكت continuous حيت عندنا long action. دونك السنتنس ديالنا غتولي I hadn't been walking for a long time when it suddenly began to rain. وبالنسبة للمثال الخامس عندنا question form. How long learn English before she went to London. يعني شحال المدة وهي كتقرا لونجلي قبل ما تمشي للندن. دونك عندنا long action، يعني شنو غنديرو؟ غتولي لنا السنتنس هي how long had she been learning English before she went to London. تاني عندنا الكواشن فورم، داكشي علاش درنا هاد شي ما درناش شي هاد. بالنسبة للمثال السادس عندنا Frank Sinatra got the flu because he sang in the train too long. يعني فرانك سيناترا مرض بالإنفلونزا، علاش؟ حيت كان كيغني في التران لمدة طويلة. دونك عندنا long action ديك sing long action. دونك شنديرو نديرو الباست بيرفكت continuous. غتولي لنا sentence غتولي Frank Sinatra got the flu because he had been singing in the train too long. ودابا ندوزو للمثال السابع. عندنا he الverb هو drive less than an hour when he ran out of petrol. يعني هاد السيد كان كيسوق القل من ساعة فاش مبقاش عنده البترول في الطوموبيل ولا الموتور وداكشي اللي كان كيسوق. دونك يعني راه عندنا مدة طويلة وهو كيسوق، يعني غنستعملو الباست بيرفكت continuous. السنتنس ديالنا غتولي he had been driving less than an hour when he ran out of petrol. وبالنسبة للمثال الثامن عندنا they were very tired in the evening because they الفيرب هو help on the farm all day. يعني هادوك الناس كانوا عيانين في الليل بزاف حيت كانوا كيعاونوهم في الفارم النهار كامل، يعني راه النهار كامل هما خدامين، راه long action. دونك غادي نديرو الباست بيرفكت continuous. يعني السنتنس ديالنا تولي they were very tired in the evening because they had been helping on the farm all day. وفي المثال التاسع عندنا الفيرب هو work all day so I wasn't tired and went to the disco at night. يعني ما خدمتش النهار كامل دونك ما كنتش عيان ومن بعد مشيت للديسكو في الليل. هنايا عندنا long action
يا ما خدمتش بزاف. عندنا negative form. So sentence ديالنا هي I hadn't been working all day, so I wasn't tired and went to the disco at night. ودابا ندوزو لآخر المثال اللي هو المثال العاشر. They الفيرب هو cycle all day so their legs were sore in the evening. يعني هنايا دوك الناس كانوا رجليهم كيحرقوهم في الليل. علاش؟ حيت النهار كامل وهما بلع على البيكالات. دونك راه لونغ اكشن يعني past perfect continuous. sentence ديالنا غتولي they had been cycling all day so their legs were sore in the evening. وبهذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.